السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى. أحيانا تجد بعض البيانات التي توضح في الأغذية مثلا النسبة المئوية لكل مكون بالكتلة. تسمى هذه النسب الكتلية، وتعطينا معلومات عن كل مكون من مكونات المركبات. ويتم حساب النسبة المئوية الكتلية عن طريق صيغة رياضية، حيث تساوي الكتلة الذرية للعنصر في عدد ذرات أو مولات العنصر داخل المركب على الكتلة المولية للمركب. على سبيل المثال، احسب النسب المئوية الكتلية للعناصر الداخلة في تكوين مركب Na2S2O3. هو يريد جميع النسبة المئوية للأكسجين وللكبريت وللصوديوم. الكتلة المولية لهذا المركب Na2S2O3 تساوي 3 في 16 زائد 2 في 32 زائد 2 في 23، يساوي 158 جرام لكل مول. هذه الكتلة المولية. الآن نحسب النسبة المئوية الكتلية للصوديوم، تساوي الكتلة الذرية للصوديوم 23 في عدد ذرات الصوديوم الموجودة في المركب. تلاحظ أنها ذرتان أو مولان، 2 مول على الكتلة المولية للمركب التي حسبناها 158 في 100، يساوي 46 على 158 في 100 يساوي 29.1%. هذه نسبة أو النسبة المئوية الكتلية للصوديوم، وتسمى الكتلية لأننا هنا استخدمنا الكتل الذرية أو الكتل المولية. النسبة المئوية الكتلية للكبريت ستساوي الكتلة الذرية للكبريت 32 في عدد ذرات الكبريت أو عدد مولات الكبريت 2 كما يظهر في الصيغة على 158 في 100 يساوي 40.5%. أما النسبة المئوية الكتلية للأكسجين فتساوي 16 في 3 ذرات أكسجين في هذا المركب أو 3 مولات على 158 في 100 تساوي 30.4%. مثال آخر، ثنائي كلوروإيثان، مركب يستخدم في التنظيف الجاف، يتكون من كربون وهيدروجين وكلور. كتلته المولية 99 جرام لكل مول. عند تحليله مخبريا تبين أنه يحتوي على 24.3% كربون و4.1% هيدروجين. ما هي صيغته الجزيئية؟ لاحظ في هذا السؤال أنه أعطاك النسب المئوية الكتلية ويطلب الصيغة الجزيئية، يعني العكس، لكن ما زلنا نستطيع أن نستخدم نفس الصيغة الرياضية التي تقول أن نسبة الكتلة المئوية تساوي الكتلة الذرية للعنصر في عدد مولات أو ذرات العنصر على الكتلة المولية للمركب في 100. طيب، نحن لدينا النسبة المئوية للكربون والهيدروجين، يعطينا نسبة الكلور. إذن قبل أن نبدأ في حل المطلوب يجب علينا أولا حساب نسبة الكلور، النسبة المئوية الكتلية للكلور. هل نستطيع أن نحسب النسبة المئوية للكلور؟ نعم. إذا علمت أن جميع المكونات تكون نسبة 100%، إذن سيكون النسبة المئوية الكتلية للكربون زائد النسبة الكتلية المئوية للهيدروجين زائد النسبة المئوية الكتلية للكلور جميعها تساوي 100%. إذن 24.3 زائد 4.1 زائد النسبة المئوية للكلور التي هي مجهولة ينبغي جميعها أن تساوي أو مجموعها يساوي 100. إذا نستطيع أن نحسب النسبة المئوية الكتلية للكلور فتساوي 100 ناقص 24.3 زائد 4.1 ستساوي 71.6%. إذن هذه هي النسبة المئوية الكتلية للكلور. طيب، نعود إلى المطلوب. هو يطلب الصيغة الجزيئية لهذا المركب الذي يتكون من الكربون والهيدروجين والكلور. إذا استطعنا حساب عدد مولات أو ذرات
كل مادة، كل الكربون والهيدروجين والكلور كل على حدة باستخدام القانون، نستطيع أن نوجد النسبة المولية بينهما ونستطيع كتابة الصيغة. إذن سنحسب عدد مولات الكربون باستخدام القانون. النسبة المئوية الكتلية تساوي الكتلة الذرية للكربون 12 في عدد مولات الكربون على الكتلة المولية للمركب من المعطيات 99 جرام لكل مول في 100. هذه جميعها تساوي 24.3. نعوض عن النسبة المئوية الكتلية ب24.3. 100 تأتي للطرف الآخر فستصبح 24.3 على 100 في 99 على 12. هذه ستكون عدد مولات الكربون وتساوي الناتج سيكون 2. بنفس الطريقة نحسب عدد مولات الهيدروجين. النسبة المئوية الكتلية نعوض عنها ب4.1 على 100 تساوي 1 الكتلة المولية للهيدروجين في عدد مولات الهيدروجين على 99. إذن سيكون الناتج وهو عدد مولات الهيدروجين يساوي 4. وبالمثل نحسب عدد مولات الكربون عبارة عن 71 النسبة المئوية الكتلية 71.6 على 100 تساوي 35.5 الكتلة المولية أو الذرية للكلور في عدد مولات الكلور على 99. سيكون الناتج عدد مولات الكلور يساوي 2. إذن تلاحظ أن نسبة المولات كربون هيدروجين كلور، الكربون 2 الهيدروجين 4 والكلور 2. إذن الصيغة الجزيئية لهذا المركب تساوي C2H4Cl2. لنأخذ سؤال بفكرة جديدة. مثلا إذا كانت 55 جرام من حبوب الإفطار تحتوي على 27 جرام من الصوديوم، وهذه الكمية تمدك ب11% من نسبة الصوديوم اليومية الموصى بها. احسب عدد مولات الصوديوم الموصى تناولها يوميا. طيب، من المعطيات إذا كانت 27 جرام صوديوم تشكل 11% من الكمية الموصى بها. كم؟ أعيد صياغة السؤال، هذا معنى السؤال. إذا كانت 27 جرام من الصوديوم تشكل 11% من الكمية الموصى بها، كم ستكون كامل الكمية الموصى بها؟ إذا كان 27 جرام تشكل 11%، إذا 100% كم ستكون الكمية الكلية الموصى بها من الصوديوم يوميا؟ كم ستكون؟ نسبة وتناسب. 27 جرام تعطينا 11%، إذا كم جرام تشكل 100%؟ إذا ستكون كتلة الصوديوم الموصى بها 27 في 100 على 11 تساوي 2.46 جرام. هذه هي كمية الصوديوم الموصى بها يوميا، تناولها يوميا. طيب، هو يريد عدد المولات ولا يريد الكتلة؟ سهلة، نحولها إلى مولات. عدد المولات يساوي الكتلة على الكتلة المولية، إذا 2.46 جرام على 23 جرام على مول اللي هي الكتلة المولية للصوديوم يساوي 107/1000 مول. سؤال أخير. إذا كان أنبوب معجون الأسنان كاملا وحجمه 100 ملي يحتوي على 76 جرام من أحادي فلوروفوسفات الصوديوم Na2PO3F، ما هي كتلة الفلور الموجودة في المعجون بالملي جرام؟ النسبة المئوية أو النسبة المئوية لكتلة الفلور تساوي الكتلة المولية للفلور 19 جرام لكل مول في عدد ذرات الفلور. عدد ذرات الفلور في الصيغة 1، ذرة واحدة فلور تظهر في الصيغة، على الكتلة المولية لهذا المركب. الكتلة المولية لهذا المركب عبارة عن 19 زائد 3 في 16 زائد 31 للفوسفور زائد 2 في 23 للصوديوم، سيكون 19 على 144 في 100.
إذا النسبة المئوية الكتلية للكلور تساوي 13.2%. هذه تشكل النسبة المئوية الثابتة للفلور في هذا المركب. طيب نحن نريد كتلة الفلور الموجودة في 76 جرام من Na2PO3F. نسبة وتناسب، يعني كل 100 جرام من ال Na2PO3F تحتوي على 13.2 جرام فلور. إذا 76 من 100 جرام تحتوي على كم فلور؟ ستساوي 76 من 100 في 13.2 على 100 ستساوي 1003 جرام. هذه كتلة الفلور الموجودة في 76 من 100 جرام من هذا المركب. يريدها نحولها للمليغرام، نضربها في 1000، إذن ستكون 103 مليغرام كتلة الفلور في هذا المعجون.